السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة على رسول الله. معكم أبو عمر للمعلومات. بإذن الله تعالى سنشرح اليوم تطبيق لطالما يبحث عنه الكثير من أصحاب الأصوات الجميلة. هذا التطبيق الجميل يسمح لك بتغيير صوتك العادي إلى صوت عذب وجميل من خلال المؤثرات الصوتية داخل هذا التطبيق، وكأنك في صالة تسجيل أو استوديو صوتي. ويمكنك أيضا تحويل نص مكتوب تقوم بكتابته إلى صوت جميل ورائع. وقبل البدء بالشرح نتمنى الاشتراك بالقناة والضغط على زر الإعجاب ولنستمر بالمزيد إن شاء الله. أولا سأقوم بالدخول إلى التطبيق الذي سأضع لكم رابطه في صندوق الوصف إن شاء الله. تظهر لدينا 4 أزرار في هذا التطبيق. أولا نقوم بالدخول إلى الزر الأول لتسجيل الصوت، بعد ذلك تظهر لدينا زر تسجيل الصوت أو تسجيل الفيديو. سوف أقوم بتسجيل صوت ولكن لن يسمع الصوت أثناء تسجيل الفيديو. بعد القيام بتسجيل مقطع صوتي نقوم باختيار أحد هذه الفلاتر لتغيير الصوت إليها. سوف أختار هذا الخيار. نلاحظ أن الصوت أصبح جميلا ومضخما وصافيا ونقيا. يمكن تغييره إلى أكثر من فلترة. سوف أختار هذه أو هذه أو أبطأ الصوت. يمكن تسريع الصوت أو تبطيئه. يمكن تسريعه أيضا. يمكن تغيير الصوت إلى رجل عجوز. الحمد لله رب العالمين. إذن يمكننا تغيير الصوت إلى أكثر من فلترة. يمكنك استخدام جميع هذه الفلاتر. سوف أختار الصدى. إذن هذه خاصية صدى الصوت. ويمكن أيضا الضغط على الصوت المحيط وهو للصوت المحيط بك. سوف نختار الرياح. إذن نلاحظ صوت الرياح في خلفية التسجيل. يمكن تغيير أيضا الصوت المحيط إلى. يوجد الكثير من الفلاتر يمكنك استخدامها جميعها في هذا التطبيق. بعد ذلك نقوم بحفظ المقطع الصوتي. سوف أختار أنا الخيار. أفضل هذا الخيار دائما أنا. أما الصوت المحيط سوف أوقفه. بعد ذلك أقوم بالضغط على حفظ. يتم حفظ المقطع الصوتي. بعد نقوم بالرجوع قليلا. يمكنك أيضا تحويل النص إلى صوت. كيف ذلك؟ سوف أقوم بكتابة كلمات. معكم أبو عمر للمعلومات. كيف حالكم؟ سوف أضغط بعد ذلك على هذا الزر لنسمع. ننتظر قليلا حتى يتم. معكم أبو عمر للمعلومات. كيف حالكم؟ إذا نلاحظ عند الضغط على الزر يقوم المتحدث بقراءة الكتابة التي قمت بكتابتها من خلال الضغط على هذا الزر. معكم أبو عمر للمعلومات. كيف حالكم؟ بعد ذلك نضغط على التالي. معكم أبو عمر. يمكننا استخدام الفلاتر التي استخدمناها منذ قليل. كيف حالكم؟ معكم أبو عمر. ثم بعد ذلك أيضا نضغط على حفظ ويتم حفظ المقطع الصوتي. إذا تطبيق جميل وخرافي. هذا التطبيق يوجد فيه الكثير من الخصائص داخل هذا التطبيق. يمكنك رؤية الخصائص الموجودة داخله.
كان معكم أبو عمر للمعلومات. لا تنسوا الاشتراك بالقناة والضغط على زر الإعجاب لنستمر بالمزيد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.